اش هاد بنادم نهار كامل ديما الكريدي، ارى ليا العربي، زيدني العربي، قيد معاك العربي. يا واش غندير انا؟ نبيع الحانوت ونرجع للبلاد؟ اي والله ياخذ الحق في هذا اللي اختار علينا هاد الكريدي. اش خبارك السي العربي؟ اعطيني معاك واحد السيترو د الحليب وشي صابونه ديال الطوس حتى الغدا ونخلصك. شنو؟ حتى الغدا؟ انا ما بقيتش عارف رزقي معاك وقتاش غادي يجي، غير قول لي شي نهار معقول. غير صبر عليا حتى النهار الخميس ونعطيك كل شيء في مرة واحدة. اسي علال، راه دازت سيمانه على عطيني حتى النهار الخميس، ودابا الخميس فات وجا السبت. عارف اللي كاين العربي، غير ما كايناش الفلوس دابا، المعلم مازال ما خلصني. ايوا وانا شكون يخلصني؟ الملائكة؟ راه الزيت والسكر ودانون والبوطه كلهم خارجين من جيبي. اك الله يعمرها دار السي العربي، تسهل معنا هاد السيمانة، زعما حنا ولاد الحومه ما غاديش نهربوا ليك. ثلاثة ديال السيمانات وانت كتقول لي غدا غدا، راك بقيتي غير داوي. والبارح شفتك غادي هاز ميكا عامرة بال dessert، اش هادي دابا؟ لا لا، غير شوية ديال ال dessert للدراري وصافي، ماشي شي حاجة كبيرة. ماشي شي حاجة كبيرة؟ ايوا حتى انا داكشي اللي كانت سالك ماشي شي حاجة كبيرة. المهم غير صبر معنا هاد المرة وصافي. ماشي مشكل، نصبر. دابا خذ الحليب والصابونه، ولكن ما تبقاش تجي هاد المرة وتقول لي غدا نخلص. ودابا غير عطيني، راك عطلتيني على المراة. العربي بان لي اليوم غادي تسد الحانوت بكري. كان غابر هاد وجه الحبس، اش جاي يدير هنا ثاني؟ الله يحضر السلامة. عزوز، سمعتي اخر الاخبار؟ ولد فاتحة رجع refoulé من الطاليان. في خباري، غير قبيلة شفتو داز من الدرب راكب على طيماكس، معاه واحد الساطه مريوله. تبدل في وجهه، ما بقاش كيف كان، ضارب واحد الحطه كي دايرة واعرة، داكشي ديال القريعه. 3 سنين ديال الغربة ورجع refoulé بحال الطير بلا عش، ودابا غادي تبقى تشوفوه هو والكليكه ديالو كل نهار. عرفتي جا حاقد من الغربة، من اليوم هاد الدرب ما غيبقاش يشوف الناس. ويلا جا مالو كيخلع، حنا ما كنخافوش من بنادم عشيري، كل واحد في الدرب شاد تيقارو. تقشع شكون جا؟ بويدرا وداك الكائن اللي كيقولوا ليه الجعبوق. هادو هما الكليكه ديال ولد فاتحة، داك الجعبوق تبعهم بحال الكلب ديال الحومه. عاد قلنا الدرب غادي يولي هاني. روبيو قلب علينا هذا الموضوع حتى الحلقة الجاية ونشوفوا ال plan ديال هادو. قول لي شتي جيل Z خرجوا كاملين كيغوتوا، ما بقاوش باغيين يسمعوا الكذوب ديال المسؤولين. شفت كلشي عشيري، ولاد اليوم عاقوا وخرجوا كيطالبوا بالتعليم والصحة وبغاو المسؤولين يحشموا شوية. ولكن كاينين شي نماذج خسروها بالتخريب والدصاره، داكشي ما بقاش سلمي عزوز. على الاقل جيل اليوم ما سكتش، ناض كيغوت وكيهضر، اما حنا في وقتنا كانوا كيقولوا لك سكت راك باقي صغير. صغير خصو يكون بالعقل ماشي بالحجر. بالعقل، بالعقل خاصو يتقرى في مدرسه زوينة، والطبيب اللي غادي يداويك خاصو يكون مرتاح في خدمته، وال matériel يكون موجود. بصراحة هاد الجيل عنده السنطيحه، صوتهم وصل من طنجه حتى القويره. هاد الجيل ما بقاوش باغيين تصاور ديال التدشينات، هادو باغيين الواقع يتبدل وبلا افلام. الله يهدي هاد المسؤولين اللي كل عام كيعاودوا نفس الكاسيطه، العام الجاي غادي يكون احسن. العام الجاي. نتوما اللي كتفرجوا ديروا j'aime و abonner وخليو شي commentaire زوين، بغيتو تفرجوا غير فابور. شنو طاري شكون جا لفوجة تبع طرق الصح ما تبعش الموجة، اللي خالفني وقلب وما عاندش نجا، واللي يدق عليه نديرو ليه تشاغونجا.